السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ماما فاطمة. النهاردة هنعمل الفاصوليا الناشفة أو البيضة باللحمة، وهنعمل جنبها رز بالشعرية. يلا نشوف الطريقة مع بعض. متنسوش باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، ولو الطريقة عجبتكم شاركوها مع كل أصدقائكم. معايا هنا نص كيلو لحمة ونص فاصوليا بيضة أو ناشفة، ومعايا بصل متقطع. هنقعد الفاصوليا، هنشوح اللحمة. حطينا اللحمة على النار، حطينا معاها بصلاية متقطعة. هنحط شوية سكر وشوية وثلاث فصوص حبهان وورقتين لوري وشوية فلفل أسمر، وهنحط شوية زيت عشان طبعا احنا نعمل فاصوليا معاها. هقلبهم واسيبهم يشوحوا شوية. اللحمة بدأت تتشوح معانا، هنحط قرن فلفل حامي وسيبها تكمل تشويح وارجع لكم. اللحمة يا بنات اتشوحت معايا، الريحة فظيعة. هننزل بعصير الطماطم ونسيبها تستوي مع عصير الطماطم كده لغاية لما الصلصة تتغطى. ننزل بقى بالفاصوليا عليها. الشعرية هي على النار، حطيت شوية زيت سخنتهم، نزلت بالشعرية. هسيبها تتحمر وبعد كده ارجع لكم تاني. الشعرية اتحمرت اهي معانا يا بنات، خدت اللون الذهبي. هننزل بالرز، غسلته وصفيته. هننزل بمعلقة ملح، هنشوحهم كويس. انا نزلت بالفاصوليا على اللحمة وسبتها استوت، وده الشكل النهائي بتاعها. والرز بعد ما اتشوح حطيت عليه المية وسبته لغاية ما غلي، واول ما غلي وطيت عليه النار وسبته يستوي على نار هادية. وده الشكل النهائي بتاع الفاصوليا بتاع الرز. متنسونيش بقى باللايك لو الطريقة عجبتكم.